من المنتظر أن تراقب إدارة نادي برشلونة الإسباني أداء اللاعب عبد الصمد الزلزولي رفقة المنتخب المغربي في كأس العالم قطر 2022 قبل حسم مستقبله مع الفريق خلال فترة الانتقالات الصيفية القادمة. وأشارت صحيفة سبورت الإسبانية إلى أن برشلونة سيراقب أداء الزلزولي خلال مشاركته المرتقبة رفقة المنتخب المغربي في المونديال، بعد أن قام النادي الكتالوني بإعارته لموسم واحد إلى أوساسونا في الميركاتو الصيفي الماضي. جمعنا ديال الفرق الخصم ديالنا. كنتمنى اننا نشوفوا الانفس ديالنا حنايا، نكونوا في نهارنا. بالنسبة لنا المنتخب البلجيكي كما كنعرفوا منتخب اللي هو قوي، كيتوفر على عناصر كبيره. حنا ما كيخلعناش، الحمد لله ديالنا. حنايا مستعدين ديالنا مع المنتخب، ونتمنى ان شاء الله نكونوا في احسن الظروف. كان السبب ديال احسن الاجواء طبعا الحال الظروف الجديده. اليوم كنشوف المنتخب المغربي كيتوفر على عناصر اساسيه، عناصر كلها كتلعب في احدى الدوريات الكبرى. ان شاء الله المغرب قادر انه ينافس اي فريق او اي منتخب. ان شاء الله كنتمنى اننا نكون عند حسن ظن الجمهور المغربي خاصه، ونشرفوا الكره الافريقية عامه، ونحاول نمشيو لابعد نقطة في المسار ان شاء الله. كنتمنى من الله انهم يساندونا ويحركوا باش غادي يساندونا بقوه، غادي يحفزونا ان شاء الله. كنتمنى انهم يحركوا بقوه، وحنا معكم ان شاء الله على الحسن ديالنا.